الملوك والرؤساء بيتعالجوا بره، لكن النهارده جاي احكي لك حكايه الملك اللي اتعالج بره بس بعد ما مات. اللي جاي ده مش مشهد خيال علمي، دي حكايه حقيقيه ابطالها موميا وجواز سفر وحرس شرف. سنه 1976 مومياء الملك رمسيس الثاني كانت بتتعرض لفطريات خطيره جدا. ايوه، بعد 3000 سنه الكائنات المجهريه بدات تقول وقتنا جه. مصر قالت لا، لازم يتعالج بره زيه زي اي ملك او رئيس مصري. نبعته فين نبعته فين؟ نبعته فرنسا، دكاترتها دول 100 بس فرنسا جت وقالت لا، ممنوع دخول جثث من غير جواز سفر، انتوا داخلين مول مش مطار ولا ايه؟ فمصر وقتها قالت لك وماله، ما يضرش نعمل له جواز سفر، بس المشكله عندنا نكتب ايه في خانه الوظيفه. فقال لك ولا تحتار ولا حاجه، اكتبوا ملك. بس ايه؟ ملك متوفي. وفي مطار باريس استقبل الموميا حرس شرف كامل، كان سائح ميت بدرجه ملك، وكان الوحيد اللي سافر بعد موته لا واتعالج كمان.